so many pieces all back together now. What's your vision? السلام عليكم اخوتي. في هاد سيونس تاع هاد الفيديو نحاول نشرح لكم شي حاجه تتعلق بالنسبه لكور تاع جو ديناميك اكسبير. واول شابتر غنبدا به هي لي سيركل تاع لي غوش سيديمون تاع لي سيركل تاع لي فورماسيون تاع لي غوش. ونهضر لكم زائد نهضر لكم بالنسبه تاع نهضر لكم لي فاز تاع لي غوش سيديمونتير. اول حاجه دابا نحاول نشرح قبل ما نهضر لكم لي سيركل تاع لي فورماسيون تاع لي غوش. هنا يمكن تشوفوا بالنسبه لي معروف هنايا كنهضروا على كلاسيفيكاسيون لي غوش او لي تيب تاع لي غوش. كاين طروا، كاين لي غوش سيديمونتير لي تيب ديالهم ديتريتيك او شيميك او بيولوجيك. تنهضروا ماغماتيك كاين دو تيب بليتونيك او فولكانيك. تنهضروا لي غوش ميتامورفيك كاين فيليي و نو فيليي، مورقه او غير مورقه. هادو لي طروا لي غوش اللي كاين. تنهضروا لي تيب لي غوش كاين طروا، كاين غوش صخور رسوبيه، صخور صهاريه، صخور متحوله. هادو لي غوش اللي كاين. بالنسبه نحاول نشرح لكم دابا لي سيركل تاع لي فورماسيون لي غوش. هاد لي سيركل تاع لي فورماسيون لي غوش كما تشوفوا هنايا لي ماغما. بالنسبه لي ماغما هي سيت اون ميلونج سيليكاتي زائد اللي تكون فيها الاوغمونطاسيون لي بريسيو لو تمبيراتير ميلونج سيليكاتي. وهاد لي ميلونج اللي تكون نقدر نقول لكم تكون فيه لي مونطو تيوقع له واحد كريستاليزاسيون او سوليديفيكاسيون ملي تيخرج خارج الى سيرفاس دو لا تيغ، مثلا الشكل حيت كما يعطينا ما يسمى لي غوش لي غوش اما لي غوش ماغماتيك. وهاد لي غوش ماغماتيك كاين دو تيب، كاين اما فولكانيك كما وريتكم هنايا، كاين اما بلوتونيك توقع له واحد التبريد بطيء اللي تعطينا بحال الكابرا والديوريت، او فولكانيك بحال البازالت. كما تشوفوا هنايا هاد لي ماغما تعطينا ما يسمى كريستاليزاسيون سوليديفيكاسيون تخرج، تعطينا ما يسمى واحد لي غوش ماغماتيك. هاد لي غوش ماغماتيك لو وقع على واحد لي ميتامورفيزم. شنو تنهضروا على الميتامورفيزم؟ شنو هي هذيك لي غوش سوبي لي فارياسيون بريسيو لو تمبيراتير، تتخطي تغيير درجه الحراره والبريسيون. توقع على هاد لي غوش توقع لها ترانسفورماسيون مينيرالوجيك ستركتورال اي شيميك، تعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. وهاد لي غوش ماغماتيك لو وقع على واحد اوغوزيو، هاد لي فاز تاع السيمون تاع وقع على اوغوزيو التاليه ترانسبور سيديمون دياجينيز، يعطينا ما يسمى بلي غوش سيديمونتير. وفي حالة هاد لي غوش سيديمونتير وقع لها ميتامورفيزم، كون قلت لكم بان هاديك لي غوش سوبي لي فارياسيون بريسيو لو تمبيراتير، وقع لها ترانسفورماسيون مينيرالوجيك ستركتورال شيميك، تعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك، صخور متحوله. وهاد لي غوش ميتامورفيك لو وقع على واحد اوغوزيوم ترانسبور دياجينيز سيديمون دياجينيز، تعطينا ما يسمى بلي غوش سيديمونتير. وهاد لي غوش سيديمونتير لو وقع على واحد اوغوزيون ترانسبور سيديمون، تعطينا ما يسمى بواحد لي غوش سيديمونتير. وهاد لي طروا لي غوش كما تشوفوا هاد السهم اللي تيشير هنايا تيشير لنا لي فيزي بارسيال بحال الميزون سيديكسيون. وقع لنا هاديك وقع لنا الفيزيك بارسيال يعطيونا ما يسمى بلي ماغما. حنا رجعنا للدوره، حنا شويه ما بيناش، نحاول نبينها لكم. كتبت يعني كتبت حاجه باش نبين لكم هنا. كما تشوفوا لي سيركل دو فورماسيون دو لا غوش ماغما توقع واحد السوليديفيكاسيون، تعطينا لي غوش ماغماتيك صخور صهاريه. وهاد لي غوش ماغماتيك لو وقع على واحد لي ميتامورفيزم كما قلت لكم لي غوش سوبي لي فارياسيون لو بريسيو لو تمبيراتير، تخضعوا لتغير درجه الحراره والضغط، وتتغير تقدر تغير البنيه ديالها او لو كومبوزيسيون شيميك ديالها او ستريك او مينيرالوجيك المعدن ديالها.
هاد لي غوش تبلي فاريسيون بريسيون طومبيراتير توقع على واحد ترانسفورماسيون مينيرالوجيك ستركتورال اي شيميك غتعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. تبعو معايا هاد لي غوش ماغماتيك يوقع على واحد لي ميتامورفيك غتعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. في حالة هاد لي غوش ماغماتيك وقع لها اوغوزيون التعرية ونهضروا عليه او ترونسبور سيديمونطاسيون الى اخره يعطينا ما يسمى لي غوش سيديمونتير. وهاد لي غوش سيديمونتير لو وقع لها اوغوزيون تعرية تعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك تعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. اسمحوا لي هنايا هاد لي غوش ماغماتيك لو وقع لها واحد اوغوزيون هاد لي غوش ماغماتيك ميتامورفيك لو وقع لها اوغوزيون تعطينا ما يسمى بلي غوش سيديمونتير. وهاد لي غوش سيديمونتير لو وقع لها واحد ميتامورفيزم تعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. هاد لي غوش سبب لي فارياسيون بريس لو طومبيراتير ولا ترانسفورماسيون مينيرالوجيك ستركتورال شيميك كتعطينا ما يسمى بلي غوش ميتامورفيك. وبالنسبه لي غوش سيديمونتير ثاني وقع واحد اوغوزيو التعريه وهذا ثاني وقع واحد فاز تاع لي سيديمونتير وفي الاخر تعطينا ما يسمى بلي غوش سيديمونتير. هاد لي غوش سيديمونتير لو وقع على واحد اوغوزيو التعريه هي تعطينا بني لي غوش سيديمونتير. وهادو بثلاثه هاد لي غوش سوا غوش ماغماتيك سوا لي غوش ميتامورفيك سوا لي غوش سيديمونتير. مثلا اكزومبل فيزون سيبديكسيا او ديكسيون مثلا هاد لي غوش بثلاثه مثلا وحده فيهم او بثلاثه فيزون سيبديكسيون يهبطونا لتحت يوقع لهم واحد لي فيزي بارسيال انصهار جزئي يعطينا واحد ما يسمى لي ماغما كما قلت ماغما سيتي ميلونج سيليكاتي. وقع لنا هاد لي ماغما تخرج سوا بليطونيك أصلا فولكانيك غتعطينا ما يسمى الغوش ماغماتيك. وحنا رجعنا للغوش ماغماتيك حنا رجعنا للماغما لغوش ماغماتيك عطينا حتى وقع لها ميتامورفيك أو وقع لها اوغوزيو تعطينا ما يسمى الغوش سيديمونتير. هادي هي الدورة ما يسمى بلي سيركل تاع لي ديفورماسيون لغوش سيديمونتير كيف توقع هاد الدورة. نتمنى تكونوا فهمتو هاد البارتي مزيان. كما تشوفوا هنايا تنهضروا لي كما قلت لكم لي غوش ماغماتيك اندوتيف غوش ماغماتيك بليطونيك او لي غوش ماغماتيك فولكانيك. ملي توقع واحد التبريد بطيء بالنسبه تعطينا بحال الكرانيت لي غوش بلي ماجور بحال الكرانيت وهنا لي غوش بلي ماجور بحال البازالت توقع واحد لو فواتيسمون غابيد دون لو سيرفاس. وهنايا دو لو بروفوندور توقع واحد التبريد دو لو بروفوندور عليها تنقولو لونت بطيء. بالنسبة هادي وقع لها اوغوزيو ترونسبور ما يسمى لغوش سيديمونتير. هادي وقع لها واحد الميتامورفيزم تعطينا ما يسمى لغوش ميتامورفيك. هاد لي غوش مثلا فيزون سيبديكسيا وهذا يوقع لها فيزيك بارسيال عطيني ما يسمى بلي ماغ. هنا دابا نحاول نشرح لكم بالنسبه لي فاز غنهضر لكم على لي غوش. هنا غنهضر لكم لي غوش سيديمونتير. هنا غنحاول نهضر لكم لي غوش سيديمونتير. هنا كنتو تشوفوا لو كونتينو بالنسبه لي اعتبرنا لي غوش مير انا اتوموسفير. لو بروميير فاز تاع لي غوش سيديمونتير هي اوغوزيو التعريه. هاد اوغوزيو تقدر توقع لنا بواسطة ليفو أو ليلو أو البلويز بواسطة الرياح والماء أو الأمطار. من بعد تجي لو دوزيام فاز لي نسميوها هي لو ترونسبور. وهاد الترونسبور نقلها يقدر بواسطة لابونت تكون عندنا داك تاع الميانين أو لولو تاع الماء أو تاع ليفو تاع الرياح. لي فاز تروازيام اللي تابعها هي سيديمونطاسيون كما تشوفوا قدرت من بعد الخطرات تكون لي ديبو راه بحال سيديمونطاسيون تغسل. وهنا الكاتريام فاز اللي تبعها هي دياجينيز وقعنا ما يسمى دياجينيز تراديكسيون ديالها هي التحجر. هنا لي غوش هنايا تكون عندنا واحد لي بلوك هنايا
غالي، هنايا صابل، هنايا ارجيل. كما تشوفوا هنا في الخطرة بلاصة اوغوزيون تلقاو التيغاسيون. يقدر الواحد يسولني يقول له شنو الفرق بين اوغوزيون او شنو الفرق بين اوغوزيون و التيغاسيون، واش التيغاسيون ايكال اوغوزيون، واش كاين شي اختلاف بيناتهم. وكاين ان ديفينيسيون ساهل باش تعرف شنو هي التيغاسيون شنو هي اوغوزيون. تنهضروا التيغاسيون شنو هي، سيتي لا سيتي نقولوا سي لا فاز، سي لا فاز بروميير لو ديبي دو لوغوزيون. هي واحد لا فاز بروميير الاول، بداية اوغوزيون، بداية هذيك التعرية، هذه هي التيغاسيون باش تفهموني. هنايا هنايا نحاول نهضركم على لي تيب تاع اوغوزيون. كاين دو تيب، كاين ميكانيك، تنهضروا الميكانيك نيشان تربطوها بالغوش ديتريتيك، وما تنهضروا لي ايغوزيون شيميك تربطوها نيشان لي غوش شيميك او بيوشيميك. هادو لي دو تيب لي كاينين، غوش ديتريتيك، غوش شيميك او بيوشيميك. هنايا مثلا عندنا ديك لي بارتيكيل اللي وقع لها اوغوزيون، هاديك هي البارتيكيل اللي وقع لها اوغوزيون التالية. هاد لي بارتيكيل مثلا هذا خادع لقوى، خادعة للقوة ديالها تاع الجسم ديالها، لو بوان الجسم ديالها اللي هو ام في جي، نقولو ام في جي، وخادعة لقوة نقدروا نقولوا هاد اف هي قوة تأثير السطح، بالنسبة لديك البلاصة اللي تكون فيها قوة التأثير تاع السطح. وبالنسبة للفورس الثالثة اللي كاينة اللي رمزنا لها بالطي هي طونسيون تاع لي فورس. هاد لي فورس تاع داك الترونسبور اللي غيكون عندنا، واش طونسيون تاع لي فورس سوا لا بون سوا لو سوا لا لو، هادي هي لا فورس طي. في حالة هاد لي فورس طي كانت أكبر من سوبيريور ام فوا جي، غيكون عندنا واحد الترونسبور. في حالة ام فوا جي سوبيريور ا ايكالا هاديك لو طونسيون لو فورس، غيكون عندنا سيدمونطاسيون عالي، لأن هاد لو فورس تاع هاد ليفو أو لا بون تاع هذا كان كبر من هاديك القوة تاع هاد تاع لي بوا تاع هاد الجسم، غيكون عندنا ترونسبور. كان في حالة هاد ام جي تاع الوزن ام فوا جي سوبيريور ايكالا هاد لي فورس اللي ربطناه هنا اللي قلنا طونسيون لو فورس تاع ليفو أو لو، غيكون عندنا سيدمونطاسيون. هنايا دابا نحاول ندوز لكم، هنايا نهضروا على ماتريال تاع سيديمونتير، واللي كاينين طروا لي سورس ديالهم. طروا لي سورس كاين لي بروميير سورس، كاين لي فراكسيون بيريجين، وكاين لي فراكسيون الوشيميك، وكاين لي فراكسيون اورتوشيميك. هنايا نحاول نشرح لكم هاد لي فراكسيون بيريجين اللي كما تشوفوا تكون واحد لي بارتيكول تاعها من هاد لي كونتينو. ودابا نحاول نشرح لكم هنايا باش تشوفوا مزيان. هنا لي ماتريال تاع لي سيديمونتير 3 سورس. تنهضروا لي فراكسيون d'origine، نقولوا لي بارتيكيل proviennent de l'érosion du continu، لأن هاد لي بارتيكيل proviennent تناخدو انطلاقا من واحد الايروزيون تاع لي كونتينو، تقريبا التعرية تاع القارة. تنهضروا عليه فراكسيون الوشيميك، هي هاد البارتيكيل بروفيان دي باسا سيديمونتير، بحال لي كوكيل، بحال لي فراغمون دي كوكيل دي زورغانيزم. تنهضروا لي زورغانيزم، تقدر تكون فيجيتال او انيمال. وما تنهضروا لي فراكسيون اورتوشيميك كي كورسبوندون اون بريسيبتي شيميك، شكون هذوك واحد التساقطات كيميائيه دو لي باسان سيديمونتير. ما نكملهاش le bassin sédimentaire أو l'intérieur de les sédiments durant la diagenèse، أو داخل هذيك لي سيديمون فترة تاع الدياجينيز. هادو هما لي ماتريال تاع هادو لي 3 سورس تاع لي ماتريال سيديمونتير لي كوكيل. دابا نحاول نهضر لكم على الدياجينيز. الدياجينيز
La diagénèse هي englobe tous les procès chimiques et mécaniques qui effectuent une dépôt sédimentaire après sa formation. نقولو englobe زعما تتشامل، أو نقدرو نقولو ensemble tous les procès chimiques et mécaniques. ملي تنهضرو شيميك هي لي سيمو، هاد لي سيمو المواد اللاحمة التي تربطنا بين هاد لي بارتيكيل، هاد لي بارتيكيل. وتنهضرو ميكانيك هاديك هي لو كومباكسيون، لو كومباكسيون زعما الدكان زعما بواسطة بين هاد لي بارتيكيل هاد اللي تحت، يبقى واحد لو كومباكسيون بين بواسطة هاد الضغط هاد تاع البارتيكيل اللي تكون البارتيكيل اللي تكون فوقها، او الوزن ديالهم تاثر عليهم، تعطينا تنقولوا لو كومباكت، يبقى واحد لو كومباكسيون. هذه هي لي دياجينيز كما قلنا نقولوا توت لي بروسيس شيميك اي ميكانيك كي افيكت زعما التي تؤثر زعما على هذاك لي ديبو سيديمونتير ابخي سا فورماسيون. تنهضروا سا فورماسيون عائده على ماذا؟ سا فورماسيون عائده على لو دياجينيز، على دياجينيز ما قبل تشكل لو دياجينيز. هنا دابا واحد الفيديو صغير اللي درتو باش تلخصنا هادوك لي طروا تيب تاع لي غوش سيديمونتير. تنهضروا لي غوش هنا تنهضروا على لي غوش سيديمونتير ديتريتيك كما تشوفوا هنايا. كما تشوفوا هنايا هاد لي غوش مثلا هاد لي غوش سيديمونتير بالنسبه نهضروا على لي ديتريتيك. هنايا تبقى عندنا واحد لي سيديمونطاسيون، هنا لي ديبو، تبقى عندنا واحد لي دياجينيس كما تشوفوا هنايا. كما تشوفوا بين هاد لي غوش هاد لي غوش هاد لي سيديمونطاسيون او لي ديبو سيديمونطاسيون، هذا يوقع له واحد بواسطه هاد البارتيكيل، يوقع لهم واحد لو كومباكسيون بواسطه هاد البارتيكيل التي تكون للفوق، او بواسطه الوزن ديالها او الثقل ديالها. لا يوقع عندنا لو كومباكسيون هاد لي غوش، ويوقع لهم واحد سيديمونطاسيون، نقولوا سيديمونطاسيون او بواسطه مواد لاحمه لي سيمو لا تربطنا بين هاد لي بارتيكيل. هاد الدياجينيس هاد الدياجينيس غيتحولنا بدوري الى واحد يعطينا ما يسمى لي غوش سيديمونتير، يعطينا ما يسمى لي غوش سيديمونتير. تنهضروا دابا هنا نهضروا على لي غوش سيديمونتير بيولوجيك. تقدر تكون لي كوكيل او ديك الخلايا تاع خلايا ميتة تاع الكائنات او الحية، سواء فيجيتال سواء انيمال، او لي تخاص، او بالنسبة لي هاد الطاح، او بالنسبة لي الفوسيل، الفوسيل تاع داك سواء لي فوسيل سواء فيجيتال سواء انيمال. دي بالنسبة تنهضروا لي الغوش سيديمونتير بيولوجيك. هنا تنهضروا لي غوش سيديمونتير شيميك، بحال ترسب مواد تكون واحد هذا ترسب تكون عند سيديمونطاسيون ديك المواد دائبة تكون دول مليون دول مليون ماغا او فليفياتيل الى اخره. كما تشوفوا هنايا بالنسبة للشيميك أيضا بحال فابوغاسيون تاع هذاك، بالنسبة لمليون ماغا أو المليون هذا توقع لنا تبخر مياه مالحة، وتوقع لنا واحد الترسب ما يسمى هذاك الملح، هو تنعتبرو لي غوش سيديمونتير شيميك.
بالنسبه نهضروا هنايا لي كاركتيرستيك تاع دي روش. عموما بالنسبه لي روش سيديمونتير نقدروا نلقاوها على شكل فهمتي لي بارتيكيل، فهمتي كونتاكت مع واحد الحبيبات متماسكه فيما بينها، او على شكل بلورات كما تشوفوا هنايا. جينيرالمون بالنسبه مثلا نهضروا لي روش سيديمونتير تكون لي فورم ديالها تكون الفورم ديالها سترات، زعما تكون الفورم ديالها تكون سترات، كوش سير كوش، زعما طبقه فوق طبقه. هادي لي بالنسبه اللي متميز به بلي غوش بالنسبه نهضروا لي غوش سيمونتير. بالنسبه اللي تنهضروا لغوش تنهضروا لي سترات اللي باش تكون طبقات كبار، متنهضروش على بالنسبه لواحد لي غاليا او هذا، بالنسبه نهضروا عليه بالنسبه لي كوش كبار، بالنسبه لي كوش كبار تكون فورم لي سترات كوش سير كوش. بالنسبة لي غوسيلمونتير نقدروا نلقاو بالنسبة لي سكوليت او لي كوكيل او لي فوسيل كما قلت لكم هادي نقدروا ندخلوها في لي كاركتيرستيك تاع لي غوش سيديمونتير. خوتي واحد الملاحظة قبل ما نسالي الفيديو ديالي، هنايا في الاول هضرت لكم لي تيب تاع لي غوش سيديمونتير، هضرت لكم قلت لكم لي تيب تاع لي غوش سيديمونتير كاين 3، قلت لكم غوش ديتريتيك، غوش شيميك، غوش بيولوجيك. وجيت هنايا هضرت لكم قلت لكم لي ماتريال تاع سيديمونتير 3 سورس، قلت لكم فراكسيون تيريجين، لي فراكسيون الوشيميك، لي فراكسيون اورتوشيميك. نيشان تنهضروا على لي فراكسيون تيريجين نيشان تربطوها بلي غوش ديتريتيك، ومتى نهضروا لي فراكسيون الوشيميك نيشان تربطوها بلي غوش بيولوجيك، ومتى نهضروا الفراكسيون اورتوشيميك نيشان تربطوها باللي لي غوش شيميك، باش توضح لكم الفكره مزيان. هنايا خوتي تنكون ساليت الفيديو ديالي، نتمنى نكون ساعدتكم وفهمتوا معايا الكور بالنسبه لهاد لي سيكل تاع الفورماسيون دو لي غوش وتاع لي غوش سيديمونتير. ان شاء الله لي فيديو ان شاء الله اللي جاي ان شاء الله نكمل نهضر لكم لي غوش سيديمونتير، نكمل ونهضر لكم لي زيتاب تاع دياجينيز. خوتي الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه ديالي، وما كرهتش انا نستافد منكم بواسطه لي كومونتير ديالكم، تقولوا لي الاخطاء اللي درت في هذا الفيديو باش ان شاء الله لي فيديو ان شاء الله اللي جايين باش ما نديرش نفس الاخطاء، ان شاء الله ما يكون غير الخير. وبون كوراج الى فيديو اخر ان شاء الله.